يا معفن، لو كانت يوسف إيش في تمني. المهم، محمد هاشمي حامدي والعباس الجلابي ومحمد جيموان. إيش بك محمد جيموان والعباس الجلابي ومحمد هاشمي حامدي لكلات مستقلة ها؟ طيب. نعم يا غبي، ولازم عمارة يعقوبيان. إيش بك نسوي؟ ولكن طيبة طيبة عشان نكملوا مع بعض على بالمطبخ، فهمتم؟ إنه يا عبد الفتاح لا خبز لا مطبخ ولا أي شيء غريبا حبيبي. يا يوسف، عمارة يعقوبيان يا منحرفين، ولكن خليه العباس يجونها فين؟ السجن أو طريق إلى مسجد. يا إيش عباس؟ لا عباس، خليها، فهمتم؟ خليها. أمزح معاك وقصنا إثنين، أنا بروح وخليها تقعدي معايا. طيب. السلام عليكم يا حبيبي يا عبد القادر. وعليكم السلام. إيش بك يا عبد القادر؟ لا يا غبي، كان الحمار كالة حيوانه. لا مو حيوان يا حيوان، أنت حبيبي وأنا حبيبك، فهمتم مشاكلكم؟ كله حيوان. لا مو حيوان يا عم يا علاء الدين، فهمتم؟ بس تقول لي حيوان بتعرفينه. وفي العباس ما شاء الله تبارك الرحمن. عباس في السجن، فهمتم؟ وليش مشاكلك يا عباس؟ إن شاء الله شي تعكسوا كل إن شاء الله. غبي غنم أنت ولا تتكلم وعندكم تدخلت عاجل وآجل. عباس من تتكلم يعني عني. لا يا غبي، إيش لا يا غبي؟ عبد الفتاح الكلامي ساكت، نفسه ساكت. أيوة يا عبد الفتاح كلام صح. وأنت ساكت يا عباس، وخلوها العين ساكت. أيوة على السجن صح يا غبي. يا غبي. أيوة يا شو، فهمتم يا شعيبا؟ أنتوا يا فهم؟ يوا يا عباس على السجن، فهمتم؟ لا يا غبي، لا تدي السجن، لا. مع السلامة يا عباس. يا قرآن يا ذكي بالسجن عباس صح؟ عادي بقى كلكم شيء، السجن والشرطة والسوق حرام يا حبيبي يا عبد القادر يا مجنون. إيش بك؟